تكفى يا ابو هلا ابو ابراهيم، هلا مرحبا. هلا وغلا ابو ابراهيم، ابي واحد عشاني انا ما عندي احد، ابي جنبي يعني، ابي بسيس. ما عندك مشكلة. وابي صغير. هلا ابو ابراهيم. هلا وغلا. شلونك؟ مساك بخير. جاء الوالد، جاء الوالد، القطط كلها تبي تروح. شوف القطط. انتو كثرة. والأعداء ارسلوا لي يعني ممكن تاخذ عندنا قطط صعبة يا اخي، العلاف اكلهم صعبة.